اليوم كل بيوت الكويت فرحانة بعودة أبنائها المهجرين، وعلى رأسهم عبد الرحمن طالب اللي احنا اليوم نحتفل في ديوانه بعودته مع أهله ومحبينه، وكذلك خروج إخواننا المساجين، وكذلك عودة الجناسي. وهذه الأمر كان يعني مطلوب من فترة طويلة، لكن اليوم الكل فرحان. اليوم تقدم النواب 5 نواب لتشكيل لجنة، وفي النهاية اللجنة راح تطلع على تحقيقات وزارة الدفاع، وهذا دور مجلس الأمة. يعني في كل هذه القضايا يجب أن يكون مجلس الأمة ليس ببعيد عن كرامات الناس، وحنا بانتظار يعني تقرير وزارة الدفاع عن التحقيق، وكذلك تقرير اللجنة الخماسية اللي طلب تشكيلها للنظر في تحقيق حادثة العنزي. اليوم النواب مطالبين بمراعاة كرامات الناس، وهذا الأمر أنا واثق أن الأخوة الخمسة اللي طلبوا تشكيل لجنة راح يكونون يعني في منتهى الشفافية، ويطلع الشعب الكويتي على كل ما يحدث. قضية رد الاعتبار، يعني أنا اطلعت على معلومة نقلها لي النائب الصقعبي عبد العزيز الصقعبي من خلال دراسة قاموها إدارة السجن، أن هناك 30% من المساجين خرجوا من السجن بعد انتهاء محكوميتهم، وما قدروا يتكيفوا مع المجتمع لأن ما استطاعوا أن يعودوا لوظائفهم، فبالتالي عادوا مرة أخرى إلى السجن. فأعتقد رد الاعتبار قانون مستحق. حتى البعض يصور أن عودة بعض السياسيين في من قضية رد الاعتبار أنه سوف يحدث يعني بعض المنازعات. أنا أعتقد أن المجموعة الحالية هي امتداد لمجموعة رد الاعتبار، فهم كلهم مجموعة واحدة، ما أعتقد هناك أي خلافات بينهم، مكملين البعض. ومن يثير هذا الموضوع أن بعد عودة الإخوان المشمولين برد الاعتبار سوف يكون هناك إخلال في التوافق النيابي، هذا كلام مو صحيح. أنا أعتقد أنهم منسجمين، أطروحاتهم السياسية في كل القضايا المعلنة متفقين عليها، فلذلك هذا الكلام يعني ما هو مقبول. وأنا أعتقد أن هناك في توافق نيابي حكومي على هذا القانون، وبإذن الله سوف يقر في الجلسة القادمة يوم الثلاثاء.